كوكو لي في كي دايرين لاباس عليكم جيسبر كي فوز علي بيان فيديو جديده في القناه وفي الدار. رجعت للدار. ما صورتش لكم في الرجوع باسكو فريمون ولينا عيانين، يعني ولينا بغينا امتى نرجعوا، ولينا حالتنا حاله. ما بالكم قاديت شويه اليوم. جينا البارح في العشيه، اليوم مشيت للصالون صوبت شعري حجباني الدوفي باسكو فريمون كنت في حاله يرسلها. مشينا للصالون مره وصورت لكم ولكن ما كملتش لا فيديو. حيت لو جيل بون فراتي قصار. حيت لو جيل صوبت شعري، مهم قادينا شويه وجيت لكم. مهم الناس اللي اول مره غيتفرجوا في الفيديو ديالي كنقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتبركوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد لي فيديو ديالي. والناس اللي متبعيني من دائما كنقول لكم ما تنساوش انكم تخليو لي لايك ولي كومونتير تحت لا فيديو بيان سور الا عجباتكم. دونك فوالا كيف ما شفتوا رجعت. البارح رجعنا مع ثلاثه بحال هكاك، ثلاثه كنا هنايا في المغرب. مي فريمون دازت علينا في السفر، ماشي في السفر يعني مشينا للبور. والبارح مع جوج ونص ديال اونتر ميدي دو جوج ونص بقينا كنتسناو الباطو باسكو كان البحر طالع، قال كان 7 متر 6 متر ما خرجوش لي باطو، وبقينا في البور من جوج ونص حتى ل5 الصباح تاع الغد. دونك بتنا في البور وحنا كنتسناو فريمون تسخسيخه. وركبنا في الباطو مع الخمسة، وصلنا المغرب حتى لتسعود، لطنجة حتى لتسعود. وعاده باش عاوتاني هز الطريق ما نقولش لكم كيفاش ولينا. كان خصني نصور لكم صراحه دوك الاجواء تاع بيتي الناس في الزنقه مساكن كلشي مفرش في الارض وناعس، مي ما كان عندنا ما نديرو. دونك دخلنا وسط الصف ديال لي فاتور، ما كانش عندنا كيفاش نديرو. مهم تسخسخنا مي الحمد لله وصلنا على خير. فوالا هادشي اللي كاين. مهم ابارتيغ دوجوردي غتشوفوا لي فيديو عاوتاني في الدار الشهيوات لي روتين. مي قبل بغيت نبارطاجي معكم واحد لو ميني بيك اول، ما عرفتش واش غنقول لكم بيك اول اولا. المهم نقصت شي حاجه الحوايج اكثريه تلبسوا تما يعني كيتصبنوا. المهم انا البارح جيت درت الميناج جمعت كلشي، بقات لي فاليز وحده اللي خاصني نحل. غنبارطاجي معكم داكشي اللي كان بان لي انه اللي زوين يعني يكون انتريسي البنات. مي سينو الحوايج كيف ما قلت لكم شحال من حاجه غتصبن، سورتو حوايج يانيس لبستهم ليه كاملين، كاع الحوايج جداد لبستهم ليه تما. دونك من غير داكشي اللي بارطاجيت معكم ديك المره. مهم ما كاينش بزاف اللي هنايا خديت ليه، ما عرفتش فهمتوني ولا لا. راه تخربقات ديال الهضره. مي قبل ما نبدا نقول لكم نوريكم هذا الشيء، ما بغيتش شي وحدين يفهموا لا فيديو غالطه ويقولوا بلي جبتي هادشي باش تعيق علينا، حيتاش بزاف اللي كيكتبوا هاد لي كومونتير، ماشي بزاف، جوج اولا ثلاثه البنات اللي كتلقاوهم كيكتبوا كيتبعوهم واحد شي وحدين في نفس لو كومونتير حق عندك الحق اولا. انا لاشين ديالي بديتها بلي اول، دونك غادي ندير لكم لو اول. نحاول لي بري اللي عقلت عليهم نعطيهم لكم بوغ الناس سوا اللي عايشين تما سوا اللي غادي يسافروا تما، باسكو فريمون كاينين دي بري لي ريزونابل. وديجا انا خديت اكثريه تاع هادشي اللي خديت يعني لي بري ديالو فريمون غير افوق مع المغرب. دونك نبداو على بركه الله، ما كثرت عليكم الهضره. المهم اول حاجه هو هاد لو بول هذا خديته من بريمارك، ديجا بارطاجيتهم معاكم. هادو خديتهم 7 اورو. فريمون زوينين، خديت نوار وخديت لو بيج، فريمون زوينه لا كاليتي ديالهم كيف ما قلت لكم. هنا في زارا يعني غتلقاوهم مهم غير افوق لا كاليتي اونتر بارونتيز، ولكن مهم باش دوزو بهم واحد برد واحد اولا جوج راه زعما زوينين بون افير. دونك كيف ما قلت لكم هادو 7 اورو، ولكن كاينين يعني دي مارك بلوتو الحوايج ديال بريمارك اللي ما كيكونوش زوينين. بريمارك سي بلوس بيجامات وشيت لي زاكسسوار باردون. المهم اول حاجه غنبدا نهز غير اوازاغ باسكو غنشوف واش غنقدر نهز الصاك ديال بريمارك. المهم انا البارح فاش كنت كنرجع الحوايج درت صاك وجمعت فيه كاع داكشي اللي غنقدر بارطاجي معكم. دونك درتهم كلهم في هذا الصاك هذا. غنبدا نهز يعني اللي جات في ايديا نهزها وبارطاجيها معكم. المهم شوفوا بدلت لكم لو فون ديال التصوير حيت شريت لا لوميير حتى هي جبتها معايا من تما. هي ماشي رانيا عندها نفسها اللي كتصور بها تما. دونك واخيرا ولات عندي اضاءه زوينه. دونك اول حاجه هي هاد لا دودون ديال يانيس فريمون زوينه بزاف. هذه من عند بريمارك، حوايج ديال الدراري الصغار يعني زوينين اي بون افير. ديجا يعني شحال مره كتسولوني كنقول لكم هذه من بريمارك. دونك هذه فيها لا فوغور هنا يعني عمرو ما كانت عنده هاد لا كولور. هذه كيشعل فيها الضو في الليل، المهم راه باينه
دونك هكا هادي دايره 20 اورو. اي فريمون هنا في المغرب ما غتلقاوش يعني اون فيست بحال هكا بهذا الثمن. المهم غنحاول نلوح غير فوق الزربيه عرفتوه. كندوي بالزربه صافي. هنا وحيات لي بحال ديك ما شنو كيقولوا لها لي بيجاما. المهم هادو راه ديجا لبستهم تما حيت كيما قلت لكم ما ديتش معايا البيجامات. هادي ديال ويني دوك اللي كيجيو شوميز بحال لي غوب فريمون لا كاليتي ديالها زوينه وفيها هنايا ويني فريمون زوينه وسخونه. واخا قصيره انا هاد لي بيجاما عندي في الدار مع شوفاج يعني كيجيوني يعني واخا نلبسهم ما عنديش مشكل. هذه خديتها ب 13 اورو واخا حيت لها لي تيكت باقا عاقل عليها. راكم عارفين لي بيجاما ديال بريمارك كلهم تقريبا هذا هو الثمن ديالهم من غير دوك اللي كيكون فوق بوحدو وتحت بوحدو كيكون 10 باردون 10 الفوق و10 لتحت بحال هذه نيت اللي غنوريكم. هذه بزاف سولوني عليها في انستغرام حيت كنت بوستيت واحد ستوري بها. دونك هذه ديال ميكي ها هو الفوقاني ديالها داير 10 اورو فريمون رطبه بزاف. اي لو بونطالون ديالها حتى هو 10 اورو. دونك بحال هكا كيجي فيه هذا لو ديتاي بالبرونز فريمون زوينين كيجيو في اللبسه. اي لا طاي اللي كناخذ من بريمارك كنت كناخذ اس دابا وليت كناخذ اكس اس اي ميم دوبل اكس اس الا كانت من الاحسن باش كتجي هي هذيك ولاو بحال زايده عندهم طاي جو بونس حيت ولات عندهم دوبل اكس اس. دونك هذه اي بيجاما ليانيس قلت يانيس خديت ليه خديت لي انا هذه وخالتي خدات ليه واحد غوني ميكي وقيلا هما لي بيجاما اللي خديت ليه هادو اللي خديت لهم بريمارك. دونك هادي ديال سوبر ماريو ما عمرو ما دوز هاد لو موديل هذا بوغ لاج خديت لي هنا هادي 1 an et demi 2 ans. دونك هادي البنطالون ديالها ها هو الثريويل ديالها فريمون زوينه. خديت ليه دوك سليبات اللي كيتلبسوا لتحت بطريقات خديت ليه كم اونسكم فريمون واعرين ديجا هما اللي كانوا عنده وفريمون زوينين. خديت ليه 3 الباكيات 3 الباكيات فريمون كاملين تحلوا وتستعملوا في لاسبان باسكو مسكين جاتو لا دياري فاش كنا مسافرين. اي اوغوزمون كانوا هادوك كنت كنهز ليه ديما 2 البيسات زايدين فاش كنخرجوا ينفعوني صراحه كلهم جبدوا ما غنقدر نوريهم لكم كاع حيتاش كلشي في التصبين. دونك هادوك هما اللي جو بونس مجموعه مهم بزاف الحاجات صراحه لبستهم ليه باسكو تما راكم عارفين الدراري الصغار كيوسخوا ميم حنا الكبار راه لبسنا من داكشي جديد. المهم هذه ديال اسامه تيبغيت نبارطاجيها معكم فريمون لي كوفري اللي عندهم تما في لي سوبر مارشي لي كارفور بحال المرجان مثلا ماشي مرجان كارفور ديالهم ميركادونا ليدل. المهم هاد لي مارك كاملين كتلقاو عندهم دي كوفري لي فريمون واعرين. دونك هذا خداه اسامه. المهم هذا فيه سيروم و كريم هيدراتونط وهذاك اللعيبه اللي كديروا هكا بالتحيد زعما لي سير. المهم هذه راه غير خداها انا جو سوي سور كما غاديش نستعملها غير بغيت عند معايا. اي لو كوفري الثاني ديالي المهم خديت هذا واش غيبان ليكم فيه بارفان فيه كريم كوربوريل وفيه هذا حتى هو ميني بارفان. شوفوا انا لي بارفان ما عرفتش جيت لهنا وانا نقول نري قصرت عرفتوا شحال شريت ديال لي كوفري شريت بزاف باسكو فريمون لي بري زوينين ريزونابل اي لو باكاجين فريمون كتشهاو انكم تاخذوهم امبوسيبل تقابلوا مع الباكاجين وتقولوا لا. واخا يعني انا جو سوي بلوس لي بارفان بحال مثلا هذا اللي فوق مني دايرها القدام هذا هو اللي كيسطيني سي داكشي اللي كيكون مجهد. مي هادو عجبني لي كوفري فريمون نقدر نحطهم غير باش نحطهم ديكور مي ما نقدرش ندوز عليهم وما ناخذهمش فريمون لي بري ديالهم ريزونابل. ما عقلتش لي كوفري لي بري ديالهم باسكو كنت هزيت اون كونتيتي وخلصتها هكا مجموعه مي فريمون لي بري كيف ما قلت لكم ريزونابل. خديت جين من مونغو صورت لكم فيديو في مونغو. دونك خديت هذا خديت البلون كاين في التصبيط. دونك هذا خديته ب 15 اورو فريمون زوين لا كاليتي ديالو زوينه. هذا خديته في 34. المهم بوغ البنات اللي كيسولوني شحال كنلبس 34 والاكس اس الفوق. واخا كنبان لكم في الفيديو شويه غليظه ماشي غليظه المهم
ما كنبغيش غليظه بيان سور، مي الناس اللي كيتلقاوني بزنقه كيقولوا لي بلي كنبان يعني بلوس كبر في لا فيديو على في لا رياليتي. دونك هذا فريمون لا كاليتي، حتى البلون لبستو جاني فريمون زوين. راه يلاه حطيت به واحد لو بوست في انستغرام. بالنسبه للناس اللي باقي ما متبعينيش فيه كنقول لكم سيروا اشتركوا في الكونت انستغرام ديالي، حتى هو كنحط لكم فيه دائما لي بوست او جديد. جين قلت لكم خديتو ب 15 اللي كود كور. هادو صراحه هما احسن حاجه خديت في في السفر، فريمون زوينين و تري تري بون افير. المهم هادو سي دي مايكل كورس في لارجونتي. خديتهم في لارجونتي على قبل واحد دودون، يعني كنت كنقلب ليها على دي باسكيت في لارجونتي، لقيت هادو فريمون لا كاليتي ديالهم زوينه. لا مارك زوينه. كاينين في الكورت انجليز، لقيت ديري لهم 89 اورو في بلاصه. المهم بحال خديتهم ب 900 درهم في بلاصه 2200 درهم. فريمون تري بون افير. دونك ها هما. ابري هو ما عرفت واش وريتو لكم في لا فيديو اللي قبل ولا لا. جو بونس كو وريتو لكم، مي بوغ الناس اللي ما شافوش خديت لي نيس هاد لي بوط هادو في نوار فريمون كلاس. هادو ما عمرني خدينا لي هاد لو ستيل هذا. هادو دايرين 14 اورو. ابري كاين هاد لي بوط هادو فريمون حتى هما ان كود كور. صراحه كلشي كود كور دونك شريتهم سكو عجبوني. المهم هادشي اللي وريتكم كامل بري مارك. وريتكم سوبر مارشي هذا اللي خديت منه لي كوفري كاين في لا كانيادا بور الناس اللي غيبغيو يمشيو، يعني يمشيو ديريكت. اي لي بوط هادو مكتوبه فيهم لوف هكا بالحجيرات، فريمون زوينين بزاف. شوفوا فنين. هادو خديتهم كاتولك. هادو خديتهم واحد المول في لا كانيادا نيت، واحد المغازان. كي غنقول لكم ما عرفتش كيفاش، ما عقلت على سميتو باسكو ديجا البواطه ديالو لحتها. مهم في ليطاج الثانيه في الفون، لا ليطاج الاولى في الفون كيديروا هكا الصوابط، كيجيبوا تا نايك اديداس، كيجيبوا فيلا، كيجيبوا يعني كيكونوا عندهم بزاف ديال لي مارك. اي خديت هذا ديري ليه 49 اورو. فريمون زوينه لا كاليتي ديالو. اي كيف ما شفتوا ديجا انا كنلبس بزاف هاد الستيل تاع صوابط سورتو في البرد. ابري كاين المهم خدينا دي بروسادون انا واسامه. هادو نص ديال الثمن بارابور المغرب. اورال بي هنا دايرين ليهم شي 280 بحال هكاك، هنا خديناهم بشي 13 ولا 14 اورو. المهم بحال هكا. المهم هذا هو ثمنهم. فريمون لقيناهم رخاص بزاف ودايرين معاهم اون بروس زايده. من بعد المهم كيف ما قلت لكم غنبقى نهز غير اوازار باش ما يتريبش ليا هادشي. مشيت لغيتواز. ما عمرني ما مشيت لها صراحه، كانت اول مره. صورت لكم فيها في لا فيديو اللي قبل من لا ديرنيير. اي خديت هذا الكوفري هذا. المهم بقى ما حليتوش دونك المهم ما عرفتش غنحلو ولا لا. فريمون كيبقى فيا هادشي نحلو مي خاصني نحلو. كيف ما شفتوا لي باكاجين فريمون عرفتوا كيديروا لك كلشي كادو. ديجا هما في هاد لا بيريود هادي كلشي كيشري لي كادو، يعني اي حاجه مشيتي لها كيقول لك واش بغيتي باكاجين يعني كادو اش كيقولوا لهم. المهم انا راه ما عنديش مع الاسبانيول كيقولوا ليها ريغالو. راه بديت كنتعلم. كيقول لك واش بغيتي ديها ريغالو كتقول لهم كيديروك ان امبالاج زوين داكشي زوين. صراحه ما عرفت هنا في المغرب كيديروا لي زومبالاج كادو ماشي شي حاجه واو، مي هما فريمون زوين. دونك هذا خديته ب 30 اورو جو بونس 30. دونك فيها هذه صابون دو دوش. مهم هذا كيكون على شكل موس. فريمون كلشي كيشكرو. انا عمرني ما استعملتهم مي كنت زعما انتريسي انني شي نهار ناخذهم. هذه سي اون كريم هيدراتون ديال لو كور. هذا صابون بور لي مان وهذا سكراب. عرفتوا هذا السكراب البنات هو اللي خلاني نشري هذا لو كوفر كامل. فريمون ريحته فريمون زوينه بزاف بحال كتاكلوا لي بومب. المهم انا عاد كنشوف لا فيديو شحال وصلت. بزاف الناس كيقولوا لي طولي لي فيديو، من انا كنحس براسي لا طولت غادي يجي الفيديو ممل. دونك المهم يعني صرا مسقال اسامه راه فايق واخا ما سمعتوش راه فايق. درت لو بورديل تحت مني. ما عرفت هادو وريتهم لكم جو بونس في الفيديو الاولى فاش كنت مسافره. خديت هاد لاباليت هادي خديتها من بريمور. خديتها ب5 اورو. فريمون هادشي ما يمكنش دوز من حدا وتلقى يعني هكا دي بون زافير وما تقدرش تاخذهم. دونك هما شوفوا لي كولور اللي فيها فريمون زوينه.
خديت هادي تاع ايسانس، هادي اديسيون سانتا فريمون اديسيون ليميتي، بقاو جوج، خديت انا وحده وراني وحده حتى هي فيها دي كولور زوينين. هادو هما اللي درنا في لانيفرسير ديال نيل. من بعد كاينه هادي ما حليتهاش، واخا ما حليتها. المهم هادي حتى هي باليت. المهم هادشي اللي بغيت نحلها لكم. هادي خديتها ب 8 اورو. المهم هادي تنحلها لكم في شي فيديو ونوريكم لي تانت لي فامي فريمون باكاجين زوين. ابري خديت هاد المشيطه هادي ديال ميكي ماوس مكتوبه ماشي ميني، مي المهم غوز بلوس ميني. خديت هذا خديته من ليدل بوغ البنات لي انتريسي. هذا هو اللي تابليكيو قبل ما ديروا لا فابور او السوشوار شعركم، يعني كديروه سي اون بروتيكسيون تيرميك تيقولوا لي. دونك كديروه كيراتينا، المهم شي لا كيراتين، المهم ما عرفتش، مي المهم كي بروتيجي لا فابور ديال السوشوار. خديت بيجامه اخرى حتى هي من بريمارك، شوفوا هانتوما اكس اس، هي اللي كتجيني في لي بيجامه ديال بريمارك. دونك هادي لو او ديالها فريمون خديت فجيت نشوف لقيت راسي وحده اللي خديت وينيشي، الاخر خديته كله ميكي بلا ما نرد البال. دونك هادي ها هو البول ديالها اي البونطالون ديالها ها هو زوينه. هادي حتى هي هادي دايره 14. لا المهم لا لانجري ما غاديش نوريها لكم باسكو غيكونوا معنا الدراري. خديت بيجامه اخرى بالبولير. المهم نتوما راه عارفيني واقيلا من نهار بديت لاشين وانا كنلبس في البرد لي بيجامه بولير. كاين اللي ما كيستحملهمش مي انا فريمون كيعجبوني نلبسهم. دونك خديت هادي حتى هي اكس اس، لو او ديالها بحال هكا، بونطالون روز. خديت لي بونطوفل ديالها، المهم نوريهم لكم. دونك فوالا فريمون حتى هي زوينه. لي بونطوفل دايرين 6 اورو اي البيجامه دايره 13 اورو. دونك وقيلا هادشي اللي خديت في الحوايج، هادشي اللي خديت هاد لي بونطوفل ام لديك البيجامه الاولى اللي وريتكم الغوز. يعني هما خديت لي هادو سامبل فيهم 3. هادو دايرين ما كيعجبنيش الثمن، ما عقلتش بشحال خديت هادو، ما عقلتش فريمون على الثمن. مي فريمون الثمن ما غيكونش مديباسي شي 5 ولا 6 اورو. هادو حيت فيهم غير 3، الاخرين كيكون فيهم 6 وكناخذهم ب10. ابري خديت هاد البارفان هذا. المهم لي بارفان خديتهم كلهم تقريبا من عند بريمور حتى هما. المهم بريمارك وبريمور هما اللي كوب كور ديال السفر صراحه. هذه فيها ريحه الزهر، دونك ها هي الزهر غاديونت فريمون زوينه. مي بلوس هذه دايره شي 9 اورو. خديتها على قبل الدار حيت كنت كندير ديك تاع ناتشوس وما بقاتش. هذه فيها ريحه الزهر يعني غادي تجي زوينه للدار. لي ماسكارا صافي بدات كتخوى. هذه خديت هاد لي ماسكارا ديال دبليو 7، هادو ديما فاش كنمشي كناخذهم. ديجا باقيين عندي وحدين كي غا حاطاهم ديكور حيت لي كولور زوينين. خديت هاد لي روج ا ليفغ ديال بريمارك 4 دايرين لهم 5 اورو. دونك هما لي كولور ديالهم شويه نيود. خديت هادو لي باتش بور لي زول كيداروا هنا تحت لي سيرن، عرفتوا واش كيبان لكم او لا مع لا لوميير. دونك ها هما هادو باورو 50، فيها 15 وحده، 15 وحده باورو 50 فريمون بون افير. خديت هاد لو باكي تاع لي لانجيت حتى هو باورو 50، فيه 3 لي لانجيت ديال الوجه. لا كيراتين حتى هي بارطاجيتها معاكم، ديجا شاركتها معاكم دونك باقا ما درتهاش، مي ان شاء الله اون فوا نديرها غنبارطاجيها معكم يمكن وانا كنابليكيها اي اون ميم طون نبارطاجي معكم لو ريزولت. المهم بقى لي ميك هكذا. المهم ماشي ديال غير ديال الماكياج ولي كوبري. المهم هذا واحد الكادو عطاوه ليا مع الا خديتي زعما ان بارفان ولا شي حاجه كيعطيوك هذه دير فيها زعما الكادو ديالك، كتخشيو هنا زعما لو بارفان. المهم نقول لكم شي مثلا ديروا لو بارفان هنا تسدوا عليه، المهم والسميه ديالو. دونك البارفان الاول هو هاد صادن ليه. هذا صراحه فين ما كنمشيو كناخذوه. مدام غلامور فما الريحه ديالو زوينه. دونك هذا حتى هو ريحته زوينه، عنبر فيكتوريو اند لوتشينو. دونك هذا بحال
بحال اللي وريتكم ديال الزهر هي عنبر. فريمون هادو روايحهم زوينين. المهم انا فاش قلت الدار حيت فاش كاين شي حوايج كنقولهم كاين اللي كيشدك من هذوك الكلمات اللي قلتي، كنديرها في الدار فاش كتكون يعني كترشق لي انني نشم واحد الريحه زوينه في الدار غنديرها. مي حتى الا بغيت نديرها لي انا راه غادي نديرها، يعني ما عنديش مشكل. ابخي كاين هاد لو بارفان حتى هو مهم. هذا على شكل صبيبيط، هذا بحال شكل ديال كارولين اغيرا. نحلو لكم باش تشوفوا كيفاش داير الباكاجين ديالو. انا راه قلت لكم انا قصرتها في لي بارفان، مي انا ديجا لي بارفان صراحه ما كيطولوش عندي، ديما كنسالي لي بارفان ديالي باسكو راكم عارفين ديما ما كنشموش في راسنا ريحه الريحه كتبقاو كل شويه كترشوا. دونك فريمون زوينه. شوف بحال شكل ديال كارولين اغيرا. كارولين اغيرا. ولي في بون تفضلي على الكاميرا، سمحوا لي فريمون لا فيديو طوالت. بعد هاد لو بارفان خديت هذا ديال بولا حتى هو من عند بريمور. صراحه هادو كلهم اللي دابا غنوريكم عند بريمور. فريمون بارفان ديالو زوين. هذا ديجا كنت بارطاجيته معكم في لي بارفان بريفيري ديالي. المهم شحال هادي فاش يلاه بديت لاشين اي عاودت خديت واحد منه ابخي. المهم حيتاش حطيت هادشي هنا صورته او ما تصورش. خديت هاد لي روج ا ليفر حتى هما بريمور، هادو دايرين اور. ايماجينيو الباكاجين زوين اي فريمون كيبقاو زوينين في الفم اور. المهم يعني صرا دخل. اي هاد لا باليت فيها لي فاغا بوبيير فيهم هاد لي كولور. ما عنديش هاد لي كولور زوينه. هادي ما عقلتش هادي شي 5 4 ولا 5. المهم خديتها انا حتى راني خديت وحده بحالها. اي خديت هذا ديال ايسانس. المهم ما كيبانش ما كيبانوش. المهم هكا زوينه هذه حتى هي ريحتها زوينه. اي ديرنييرمون المهم لي كادو ديال اسامه ما عجبت لي كادو تاع اسامه مع بان خدا لي هادو. المهم ليستوار تاع هادو حتى شريت لي انا كادو على باش شرا لي كادو. المهم كنت صورت فيديو ما تبوستاتش ما كملتهاش، كملناها بداك التحدي اللي درنا. مي المهم خدا لي هادي روبرتو كافالي. هادي ديجا مجرباها ها هي راه عندي. المهم ما عنديش كيفاش نجبدها، عندي الصغيره ديالها اي واعره صراحه. خدا لي الكبيره ديالها. اي هذه تيست كافالي حتى هي درتها فاش كنا مسافرين. باردون يعني سير مع بابا سير. ها هو مشى. هذه شوفوا الباكاجين ديالها فريمون زوين اي ريحتها زوينه بزاف. دونك هادشي اللي خديت صافي. وهي هادشي راه بارك الله اللي يزيدك كثر. دونك فوالا جيسبر يكونوا عجبوكم لي زاشا. كيف ما قلت لكم ما درتش هاد لا فيديو باش نعيق على حتى شي واحد اولا باش نوري حتى شي واحد اشنو شريت، ولا دوك البنات اللي كيقولوا لي شريتي هادشي من فلوس اليوتيوب. مهم ما غاديش نتعمق في هذا الموضوع باسكو لا تعمقت فيه غادي نجبد على راسي غير انتقادات وكذابه وما كذاباش. بون جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. جيسبر نكون عطيتكم الاثمنه. ما عطيتكمش الاثمنه. المهم لي بارفان الصراحه ما عاقلاش على الاثمنه. المهم هادو لي غروند مارك كيكون واحد لا ديفيرونس ديال لي بري. المهم كيكونوا ناقصين. اي كاينين ميم اللي كيكونوا بحال دابا الصغيره ديال هادي كانوا دايرين فيها اوفر 300 درهم الوغ كو هي كدايره شي 300 600 550 مع 600 درهم. دونك كتلقاو دي زوفر. مي الكبيره ما كانوش دايرين فيها اوفر دونك كتلقاو الميزات. اي فوالا جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ما تنساوش انكم تخليو لي لايك الا عجبتكم وانكم تشتركوا في القناه. كيف ما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو كنقول لكم اون فيديو ما جاي ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو. سلام عليكم.